J'espère que vous allez bien. Bon, واحد القضية ضرورية خصني نقولها لكم. جي رماركي بلي بزاف ديال الدراري بزاف ديال لي ستاجير ما راهمش معانا، سوا ما داخلينش في الجروب سوا ما كيتكونيكتاوش على اي. هاد لا بيريود هادي واحد لا بيريود اللي صعيبة واعرة قاصحة، خص اي واحد شوية يحاول يمينيميزي الخسائر، وراه لافونسمون في البروغرام راه تابعنا. دونك راه مسؤوليتكم حتى نتوما انكم تكونوا اجور، انكم تحاولوا تتبعوا، انكم ديروا واحد شويه ديال ليفور في الدار. جيسبر تكونوا شفتوا لا فيديو ديال لي بروفيزيون كيما قلت لكم. يا ان بروبليم، سي بور سولا كنستعملوا هاد لا ميثود. نشرح لكم شويه ديال الكور وغادي نخدموا كلكو زيكزيرسيس. دونك من بعد غادي نعطيكم ان طرافاي افير باش نتفاهم معكم. من درك كي غادي نعطيكم واحد الخدمه غادي تخدموها وتردوها لي. دونك اولا كنا هضرنا لا ديرنيير فوا على لي بروفيزيون، غادي نولي نشرحهم ثاني باش تفهموا بالضبط دو كوا il s'agit. دونك كنت قلت لكم داك النهار باللي ملي كنهضروا على لي بروفيزيون كنكونوا كنطبقوا لو برينسيپ دو برودونس. هاد لو برينسيپ دو برودونس كيقول باللي لي برودوي ما خصهم يتكونطابيليزاو الا اذا كنا سور اي سيغتان من لا رياليزاسيون ديالها. باغ كونطخ لي شارج بمجرد انهم يكونوا محتملين خاصنا ناخذهم بعين الاعتبار ونونجستريوهم. غادي نعطيكم مثال وانا نعطيكم امثله، عده امثله. باغ اكزومبل بين الامور اللي كنشوفهم في لي بروفيزيون، باغ اكزومبل عندنا اولا قلنا خصنا نديروا واحد لا ديستانكسيون بعدا ما بين لي بروفيزيون. كاين دي بروفيزيون كيتسموا بروفيزيون ريغلومونتي، هادو ما عندكمش نتوما في البروغرام. كاين واحد لي بروفيزيون كنسميوهم بروفيزيون بور ريسك اي شارج. لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج هادو سو سون دي بروفيزيون اللي عندهم علاقه بلي ريسك à long terme et à court terme ou les charges à court terme et à long terme. واش تا هما بالضبط هاد لي ريسك؟ غادي نعطيكم واحد لي بيتيت اكزامبل باش تفهموني مزيان. لو كان نمشيو دابا للبلان كونطابل، نمشيو لا كلاس الاولى كلاس 1. ها هو غادي نلقاو بروفيزيون، ها هي بروفيزيون دورابل pour risque et charge. بروفيزيون pour risque، اولا عندنا لي بروفيزيون pour risque يعني دي بروفيزيون دايرينهم على حساب الاخطار او المخاطر اللي نقدروا نتصادفوا معاهم. اولا عندنا لي بروفيزيون بور ليتيج. شنو هي هاد لي بروفيزيون بور ليتيج؟ الليتيج باللغه العربيه كنقصدوا بها النزاعات. كنقولوا النزاعات يعني عندنا مشاكل، عندنا واحد النزاع قانوني مع زبون ان كليون، مع سالاريي. شي مرات لونتربريز كيوقع لها مشاكل كتضطر انها تطرد لي سالاريي ديالها. بيان سور تقدر تتهمهم انهم قاموا اخطاء فادحه، وهذا الشيء نورمالمون راكم تكونوا خديتوا عليه واحد ليدي ربما في لو موديول ديال تريتمون دي سالير. دونك هاد لي ليسونسيمون، هاد الطرد هذا شي مرات كيجر لونتربريز امام المحاكم. كيجي داك لو سالاريي وكيمشي كيدير واحد دعوه، كيرفع قضيه باش يطالب بحقوق ديالو، بمستحقات ديالو، بتعويضات الى اخره. هنا لونتربريز نهايه السنه خاصها تجي إلا لقات بلي عندها نزاعات قانونية مع أحد الزبناء ولا مع أحد المستخدمين السابقين، في هذه الحالة خصها تكونستيتوي اون بروفيزيون، سيتادير خصها تأمن راسها، خصها تقول فوالا نفترض أن داك السيد ربحني في القضية اللي رفعها عليا وحكمت له المحكمة أنني نعوض له واحد التعويض معين. دونك في هذه الحالة on doit constituer une provision pour litige. هذه هي المعنى ديال بروفيزيون بور ليتيج. دابا هنا في البلان كونطابل عندنا زوج انواع ديال لي بروفيزيون بور ليتيج. عندنا اللي ا لون تيرم وعندنا اللي ا كور تيرم. واش هو الفرق بيناتهم؟ بكل بساطه ملي كيكون داك الموعد ديال الجلسه مثلا اللي غادي تحدد لو دينومون ديال القضيه، يعني ملي يكون باقي بعيد الحل ديالها، دونك كيكون لو لون تيرم. في هذه الحاله كنستخدموا لا كلاس واحد. وملي كيكون عندنا الحيز الزمني او البعد الزمني او الافق قريب، دونك دون سو كالا قل من عام كنستخدموا لا كلاس 4. كاين لي بروفيزيون بور ليتيج ولكن في لا كلاس 4 غادي نوريها لكم باش من تمشيو لو بلان كونطابل تعرفوا دو كوا il s'agit. ها هي بروفيزيون بور ليتيج.
4501. دونك اول حاجه خصني نعرفها انه ملي كيكون عندي واحد النزاع كما قلت لكم، داك النزاع راه معروض على المحكمه، كنقدروا اون استيم، كنحاولوا نقدروا واحد التقدير على حسب الاستشارات القانونيه مع المحامي ديالنا، وكيقول لك فوالا ها بشحال يقدر المحكمه تحكم لصالح داك المستخدم. مثلا غادي يجي يقول لك اودي ربما غادي تحكم له ب 20000 درهم. دونك هنا كنضطروا نديروا لا كونستيتيوسيون دو لا بروفيزيون بور ليتيج بالمونطون ديال 20000 درهم. Comment on va le faire sur le plan comptable? Comment on va le faire? بكل بساطه، وكنا شفناها في لو كور في لا فيديو اللي درناها، كان comptabiliser l'opération de la constitution de la provision à travers le crédit du compte provision pour litige et le débit du compte dotation. نمشيو لا كلاس 6 باش تعرفوا لو كونت بالضبط. لو كونت ديال لي دوتاسيون فوالا ها هو. دونك هاد لو كونت هذا 61955 اللي هو دوتاسيون ديكسبلواتاسيون او بروفيزيون بور ريسك اي شارج دورابل. يعني هاد لو كونت هذا كنديبيتيو من كيكون لو ريسك يتجاوز السنه، والعكس صحيح. الا كان عندنا لو ريسك ا كور تيرم، دون سو كالا كنستعملو هنا راه ماشي 9 راه 6 1 9 5 7 دي او بي بور ريسك شارج مومونتاني. هذا من كان ديبيتيه ما غاديش نكريديتي لا كلاس 1، غادي نكريديتي لا كلاس 4 اللي وريتو لكم قبيله ديال بروفيزيون بور ليتيج اللي كاينه في الباسيف سيركولون. دونك اعيد، ملي كيكون لونتربريز عندها واحد النزاع قانوني مع زبون ولا مع مستخدم ولا مع فورنيسور، مع من ما كان شي طرف اخر، وهذاك النزاع كيجرها المساءله امام المحاكم، في هذه الحاله لونتربريز كتكون ملزمه انها تحترم لو برينسيپ دو برودونس وكتانجستري هاد لوبيراسيون ديال لا بروفيزيون. دونك هنا حاولت نشرح لكم بروفيزيون بور ليتيج عن طريق باش تفهموا بروفيزيون بور ليتيج. بطبيعه الحال غادي نحاولوا ان شاء الله نديروا دي زيكزيرسيس دي زابليكاسيون، وراه عندكم في الكور اللي بارطاجيت لكم دي زيكزيرسيس دي زابليكاسيون خصكم تابليكيوهم. الوغ ثانيا عندنا لي بروفيزيون بور غارونتي دوني او كليون. بروفيزيون بور غارونتي دوني او كليون، كما كتعرفوا ملي كنبيعوا واحد الماتيريال بارفوا كنزيدوا نانكلويو في لو كونطرا دو فونت، كنزيدوا واحد لا غارونتي ضمانه. ديك الضمانه كتعطي واحد الضمانه للو كليون على اساس انه الى داك لو برودوي وقع له مشكل، كان فيه عطب تقني، كان فيه شي مشكل شي ديفو اكسيتيرا، غادي نتحملوا المسؤوليه وندخلوا وسوا نصاوبوه سوا نرومبلاسيوه. هاد القضيه هادي كتخلي لونتربريز في حاله شك دائم انه يوقع لي شي مشكل مع شي كليون. بعد الثلاجه وقع له مشكل، ماشي عاد ديك الساعه نمشي ندبر الفلوس ديالها، خاصني نكون واخد الاحتياطات ديالي وقمت بتسجيل هاد لوبيراسيون هادي في لا كونطابيليتي ديالي نهايه السنه. يعني الا بعت لواحد لو كليون واحد المنتوجات ودوك المنتوجات عطيت له ضمانات عليهم، جو دوا كونستيتوي دي بروفيزيون sur ces garanties là. Et donc حتى هنايا كنشوفوا واش سي لو لون تيرم ولا لو كور تيرم، كي نديرو نعرفوها بكل بساطه من خلال المعطيات اللي كنعطيوها لكم في ليكزيرسيس سي تو. دونك ملي كنعطيكم كي ديروا تكونطابيليزيو لا ميم شوز، vous allez débiter le compte 61955 عندما يتعلق الامر باللون تيرم، et vous allez créditer provision pour garantie donnée au client. الا كان عندنا لو ريسك ماشي دورابل يعني مومونطاني مؤقت ربما قل من عام، في هذا لو كا هذا غادي نستعملوا لو كونت 61957 ونكريديتيو لو كونت 4500. غادي نوري لكم لو كونت بالضبط. Voilà le compte 4502 provision pour garantie donnée au client. J'espère que vous avez bien retenu les deux points qui sont essentiels. غادي نشوفوا ثاني لو troisième compte اللي نقدروا نحتاجوه ماشي بزاف في الحقيقه، حنا اللي كنشوفوهم بزاف في هذا لو كور ديالنا غادي يكونوا سورتو بون. عندنا لي بروفيزيون بور بروبر اسورور. شنو هما لي بروفيزيون بور بروبر اسورور؟ كاين شي مرات لي زونتربريز كيبغيو يديروا سوا ديزون هما يديروا لاسورونس
لشي اشخاص خدامين عندهم سي بوسيبل كيديروا ما يسمى لي بروفيزيون بور بروبر اسورور، يعني كيضطر انه يكونستيتوي بحال كيدس واحد لا سوم دارجون اكوتي كيدسها باش يواجه بها المخاطر المتعلقه بداك التامين اللي ما راش دايرو عند لا كومباني داسورونس. هو راه مامن الدراري ديالو، يعني خصو يوجد لهم الفلوس باش الا وقع شي مشكل غادي يلقى الفلوس باش يواجه داك الخطر داك لو ريسك. اي دونك نفس الميكانيزم كنطبقوه. غادي نحاولوا نديبيتيو لا كلاس 6 وبالضبط دي او بي بور ريسك شارج دورابل، وغادي نكريديتيو 15 13. نفس الامر يطبق على لي بروفيزيون بور بيرت سور مارشي ا تيرم. بون هنايا ما غاديش ندخل لكم في لي ديتاي بزاف. لي مارشي ا تيرم هما واحد لي مارشي اللي كيكونوا اونغاجيا فيهم لونتربريز، واللي كيكون واحد المشروع كومون ديريج ما غاديش تاكومبليسا، ما غاديش ترياليزا في عام واحد، دونك كيكون عنده سنوات طويله موراه. هنا لونتربريز مي كيكون باين لها دي بيرت بروبابل خاصها تكونستيتوي دي بروفيسيون. كاين ثاني سكون ابل لي بروفيزيون بور اموند دوبل دروا اي بيناليتي. هادو كيكونوا في حاله وجود غرامات وذعائر. دابا خطيات مخالفات. مثلا انا لونتربريز ديالي مثلا جا واحد المفتش من اداره الضرائب ودار واحد التفتيش ديالو، وانايا غادي نقول فوالا ربما نمشي نستشر مع الناس يقولك اودي راك درت المخالفه الفلانيه، وديك المخالفه ربما تعرضك لواحد الغرامه ديال قده. يعني هنايا انت قبل ما تخرج لك ديك الخطيه ويقول لك خلصها كتستابق الاحداث وكتضطر انك تكونستيتوي اون بروفيزيون بور اموند دوبل دروا اي بيناليتي. داكوغ. ثاني فيما يخص لي بيرت دو شونج. دابا لي بيرت دو شونج مي كتكون لونتربريز كتعامل مع زبناء اجانب ولي كليون اترونجي او بيان مع دي فورنيسور اترونجي، يعني كتبيع وكتشري معاهم، كتستورد سلعه كتبيع سلعه اكسيتيرا. لونتربريز مي كتعامل بالكريدي سواء شرات او باعت، مي كتعامل بالكريدي باغ اكزومبل انا جيت هكا عندي واحد المستثمر اجنبي شرا عليا السلعه صيفط له السلعه، من صيفطها له باغ اكزومبل تفاهمت معاه ما يخلصنيش ديك الساعه، يخلصني مثلا حتى الفيفري 2021. دونك انا مثلا بعت له السلعه في ديسمبر 2020 وتفاهمنا يخلصني في فيفري 2022. المشكل اللي كيوقع انه حنا ملي كنتعاملوا مع الاجانب في الاطار لو كوميرس انترناسيونال في اغلب الاحيان، في جميع الاحيان في الحقيقه في جميع الحالات كنتعاملوا بعمله اجنبيه، بعمله صعبه، دولار ولا اليورو الاكثر استعمالا. دونك انا من غادي نجي مثلا غادي نبيع له السلعه باغ اكزومبل، غادي نبيع لداك السيد واحد البضاعه معينه، ديك البضاعه المعينه اللي غادي نبيعها له باغ اكزومبل انا جيت هكا ولقيت باللي جاتو باغ اكزومبل خصو يخلص لي مثلا $1000 الامريكي كيدير في السوق كليون 4 10 دراهم au 15 décembre 2020 de l'année, le 31/12/2020 خاصك ضروري تمشي ودير واحد العمليه ديال السعر الصرف شحال دولار لقيتو ولا يدير 9 دراهم. ولكن لقينا بلي ديك البضاعه ما غاديش تقدر تجيب لنا اكثر الا خلصنا داك الزبون. دونك جو ريبيت، الا داك لو كليون ديالنا خلصنا حاليا، لو كان يجي خلصنا حاليا في لو 31/12 ما غاديش تجيب لي ديك $1000، غادي تجيب لي غير هنا راه عندنا 9000 درهم قلنا هي القيمه الحاليه لديك لا كريونس. الوغ لو كان يمشي يخلصني داك السيد دركي غادي يلقى راسي خاسر 1000 درهم اللي هي 10000